السلام عليكم، مرحبا بكم les fans تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. محل حر للحقائب، المركز التجاري المنار القليعه. مرحبا بكم كامل عند خونا الحر. Bon، رانا في الطابق الاول، rez-de-chaussée، طلعوا غير مع الدروج. ها مقابلكم هنايا، مقابلكم bien sûr la façade تاعو تاع les sacs، حاجة شابه الله يبارك، حانوت صغير ومحينو كبار. Bon، نبداو من ال côté هذا، عندنا الصواري منا الله يبارك، عندنا في ال tendance هنا الله يبارك ثاني ما شاء الله، لا تيتشي هنايا، التقلاش عند خونا الحر. هيا صاحبي ما تهرب ليش. ارواح انا هنا لازم. ايوا، وقال لكم كي تجون تهلاو فيكم، السومه ما شاء الله. مرحبا بهم. Les modèles كاع الله يبارك ما شاء الله، موديل ما يشبه الخوه، والسلعه 2024، les modèles، variété تاع ال modèle، les modèles و prochainement ان شاء الله كاين جديد باذن الله، كاين جديد. نعاودو نوليو هنايا. هاي les jeunes filles ب les couleurs، bien sûr ما نساوش promotion راهي هنايا في ال côté هذا، البرومو راهي منا، bien sûr دايما دايما لازم تكون فيها برومو. وعندنا les sacs تاع les dames disponibles تاني، qualité شابه، prix raisonnable. المركز التجاري المنار القليعه، رانا entre طريق وهران وطريق الجزائر في زنقه السياغين. كي ديروا في ال Maps تلقاو المركز التجاري المنار القليعه، طابيوها يجيبكم هنايا. Les modèles الله يبارك، هذا يجي مع بعضها. هذا ثاني وسومه شابه، حاجة شابه، la qualité تهدر على روحها. الله يبارك ما شاء الله، هذا يجي فيه deux pièces هكذا. Pièces. Très bien. مرحبا بكم عند خونا الحر، المركز التجاري المنار القليعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.